Which are the reason that you made you choose Salah Al-Majri? Well, I think he's a player that he's growing up every year, playing better every year. He's very tall, good size. He can run the floor. He can play with a lot of heart too. So I think he's a player that can help us a lot, and we still think that Salah can be better player. Of course, it's going to be a hard competition for him, playing EuroLeague and playing with the best players in Europe. صالح اليوم ولا un joueur parmi les meilleurs joueurs au monde sur le plan défensif. ريال مدريد a un problème، رغم اللي السنه وصلت ال Final Four في l'Euroleague وهزت championnat d'Espagne، ils ont un problème sur le plan défensif. لازم شكون يغطي التالي، وصالح على حسب رايي انا، وهذا قلت البارح l'entraîneur، قلت له pour moi il est le meilleur bloqueur au monde. اليوم من احسن les joueurs qui font des contres في العالم. Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas السنة كملت احسن كما قلت لي rising star ب l'anglais، يعني احسن اكتشاف في البطوله. هما يحبوا على pivot، فهمتني؟ Bon، شافوا اللي شكون les pivots ينجموا ياخذوهم في الليغا غاديك، يعني يعرفوه، ماذا بهم ما يبداش واحد من البر. كونتاكتوني وصارت يعني صححت من مارس. هما طلبوا مني، قالوا لي ما تنجمش تدخل خاطر انت مازلت تلعب. انا ساعتها مازلت نلعب مع فريقي، مش باهي باش العباد تسمع اللي انا خرجت، وهما زاد يلعبوا، مش باهي les pivots نتاعهم يسمعوا اللي جايهم pivot العام الجاي. هم بالطبيعه ساعتها يلعبوا finale l'Euroleague ويلعبوا مازالوا يلعبوا على ال championnat، donc كان من الاحسن انه ما يخرجش الخبر. ان شاء الله غدوه je crois باش يخرج الخبر، مازال حتى لتو الخبر ما خرجش، يعني ان شاء الله غدوه الخبر يخرج officiellement في site ACB يعني في اسبانيا الكل. Came to get crunk, came to bring life, came to get it started, came to get it right. Turn down the music, turn up my mic. When will you niggas learn? Honneur لتونس الكل والعرب الكل je crois، خاطر ما ثم حتى عربي اللي حسب ما نعرف يعني التاريخ ما ثم حتى عربي لعب في ريال مدريد، que ce soit foot ولا basket. هذا شرف لي انا، شرف لتونس bien sûr، وشرف العرب الكل اللي باش عندنا joueur في ريال مدريد. Bon، العباد باش تكون فرحانه، انا باش نكون فرحان، و même temps عندي pression كبيره عليا اللي لازمني نخدم، لازمني نوري روحي، مش استغفرنا لنا الحكايه، يعني مشيت باش نحط في ريال مدريد ça y est توا هذاك اللازم، مش هذا اللازم، لازم نمشي لريال مدريد ونلعب ونعمل saison باهي كما عملت مع l'équipe بتاعي. عندنا جوارات باهيين اللي يلعبوا ال Coupe d'Afrique، كل اللي لعبوا les Jeux Olympiques. Donc je crois انا باش نكون واحد من les joueurs اللي كنت انا نتبع فيهم قبل، كيف رزيق كيف السكه، هم كانوا يهزوا l'équipe قبل، انا تو باش نهز معاهم شويه وذن القفه. Pression que ce soit لنا في l'équipe nationale ولا في ريال مدريد. في l'équipe nationale pression على خاطر تقول لك joueur ريال مدريد لازم toujours tu donnes l'exemple كل شيء وكل شيء، وفي ريال مدريد pression على خاطر انا تو خلطت ريال مدريد، ما نجمش ناخذ غاديك، لازم نكمل ان شاء الله ونلعب بالكدا، هذيك الحاجه l'essentiel. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting stars? I could really use a wish right now, wish right now, wish right now. Can we pretend that airplanes in the night sky are like shooting Rubio el mate de Salamini. Espectacular el mate del tunecino. Yeah. I could use a dream or a genie or a wish to go back to a place much simpler than this. 'Cause after all the partying and smashing and crashing, and all the glitz and the glam and the fashion, and all the pandemonium and all the madness, there comes a time where you fade to the blackness. من اقل الجوارات اللي ارتاحوا السنه، كنت تشوف اللاعبين الكل presque كملت début mai، انا كملت fin mai. من اللي جيت direct دارنا قعدت معاهم je crois 2 jours même pas، مشيت direct لتركيا باش نلعب، وكان باين علي يعني التعب والارهاق في الماتشات اللي لعبناهم، 3 ولا 4 ماتش لعبناهم في تركيا. Donc هذا ما نتصورش كان تكبر، فهمتني، direct تجي انت تضحي بعائلتك، تضحي بحياتك، تضحي بتعبك، بكل شيء، juste باش تعطي l'équipe nationale. وانا ما نتصورش نهار باش نتكبر على l'équipe nationale، خاطر l'équipe nationale هي اللي وصلتني، اللي كانت حاجة من الحوايج اللي وصلتني لنا. اسامي كبار كما سي عادل التلاتلي، سي نبيل حطاب، سي محمد التومي اللي جابني ال basket، سي منصف الزغدودي اللي جابني، هو اللي شافني في جندوبه كي بديت نلعب، سي رضا العبيدي اللي كان اليوم لنا وفرحت برشا كي ريتو. Donc تصور هذوما يعني كانوا عندهم برشا تاثير في المسيرة نتاعي. Les entraîneurs تاعي اللي راني في بلجيكا زاد تلهى بيا برشا، مدي كاستيلز. L'entraîneur تاعي سنة تلهاو بيا برشا زاد، يخدموا معايا individuel presque. انت توا joueur جيت باش تلعب في l'ACB، normalement باش تمشي تلعب، يعني حد ما باش يخدم معاك individuel، حد ما باش يحسنك. انت joueur professionnel juste تلعب، تعطي، لازمك تعطي اللي مطلوب منك وتخرج على روحك، تمشي تروح على روحك، تراني كيما اصحابك. هما اللي خدموا معايا، حبوا يحسنوني، نعملوا في séances زايد على اصحابي. كهو هكا ال travail paye، وان شاء الله نكملوا هكا. ما ثماش يعني سر كبير في اللي انا وصلت لريال مدريد ولا باش نوصل له الا الخدمه. واحد يخدم على روحه، discipliné، يسمع العباد الاكبر منه surtout. Je crois ان شاء الله العباد الكل توصل. ان شاء الله نشوفوا جوارات ما خير من صالح، وان شاء الله نشوفوا جوارات اخرين في ريال مدريد ولا حتى في l'NBA. L'entraîneur تاع ريال مدريد قلنا له تونس مقسومه، ثم جمهور برشا وجمهور ريال مدريد. مني باللي صالح صحح، يعني العباد اللي عرفوا ولا يحبوا ريال مدريد، ما حدش برشلونه. Bon، ثم عباد يحبوا برشا برشلونه، قالوا لا ميسالش، كنت نحبوا ريال مدريد في ال basket ونقعد نحبوا برشلونة في ال foot. ريال مدريد كنت برشا ولا ريال مدريد؟ ريال مدريد. Come on, put your hands into the fire. Explain, explain as I turn and meet the power. This time, turning white and senses dying.